الله وبركاته. أن شئتم أن أبتدئ فصلوا على محمد وآل محمد. الهوسة الأولى للإمام العباس عليه السلام. فأقول مو قصة شحيح ولا هي قصة ماي، مو قصة شحيح ولا هي قصة ماي، لكن قصة رسالة من الله للوفاي، بيها النصر حط بين هاي وهاي، وإلا بماي وجهك يرتون مولاي، وإلا بماي وجهك يرتون مولاي. ها هالقصة ما تعرق يا زينب، ها هالقصة ما تعرق، ما محسوبة على 70، القصة ما تعرق يا زينب. صوتك وياي شوي. أقول يا هامك هام ما هم لليوم عليك، يا هامك هام ما هم لليوم عليك، يا هامك هام ما هم لليوم عليك، همت وبشوق حيدر حيدر يدليك، همت وبشوق حيدر حيدر يدليك، يا ناعلها وضلعها من العصر يذيك، يا ناعيها وضلعها من العصر يذيك. ها هالكاتب هن والتنع عليهن، ها هالكاتب هن والتنع عليهن، ها هالكاتب هن يمك يمك موجودات، الكاتب هن والتنع عليهن. أقول بكل بقعة أرض تنعاها يا مولاي. أنتم إذا صوتكم تشقلونه خلينا ننزل، بس صوتكم شوي ويانا. بكل بقعة أرض تنعاها يا مولاي، ولبن بالسب وياهم شاصرت لافياي، ولون بالسب وياهم شاصرت لافياي، وتظل تجذب الحسرة ما تشوف الماي، وتظل تجذب الحسرة ما تشوف الماي. ها تعزيهم وتعز عليهم، ها تعزيهم هم، ها تعزيهم وتعز عليهم، ها تعزيهم ما حدوك على طويريج تعزيهم وتعز عليهم، ما حدوك على طويريج تعزيهم وتعز عليهم. وإنما سيد حامد ذكر قال احنا محسودين عليك. أنا أقول وحق الخطب خطبة بلا غلط وانقاط، وحق الخطب خطبة بلا غلط وانقاط، لا صف ولا غواف بحسشة الخياط، لا صف ولا غواف بحسشة الخياط، رمينا ومن رمينا ما رمينا الحاط، لحد ما ينعجزها استراحت شعواط. الله يسلمك. وحق الخطب خطبة بلا غلط وانقاط، لا صف ولا غواف بحسشة الخياط، رمينا ومن رمينا ما رمينا الحاط، لحد ما ينعجزها استراحت شعواط. ها احنا سليمان مجزع، ها احنا سليمان، ها احنا سليمان مجزع، ها احنا سليمان تحفه مخلينا الخياط، احنا سليمان مجزع.